السلام عليكم خواتي، دريس دوت كوم فيديو جديد ان شاء الله. فيديو ديال تشيني بكالوريا اللي ما شاء الله غادي نخدموا فيه لينيكواسيون بالنسبه لا فونكسيون لوغاريتميك. في اخر فيديو كنا هضرنا فيه على شنو هما لي زيكواسيون، كيفاش ممكن نحلوا المعادلات في الحاله ديال داله لوغاريتميه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا فيه على المتراجحات. بيان سور التمرين الاولاني في الفرد قلنا تكون فيه السؤال ديال التبسيط، السؤال ديال المعادلات، والسؤال ضروري تكون عندك ديال لينيكواسيون، يعني ضروري تضبطها مزيان لانها سهله وسهله اصلا بزاف. الوغ نبداو على مولانا. شنو هي القاعده العامه ديال لينيكواسيون؟ راه كتخدم في حالها بحال الحاله ديال ليكواسيون. اول حاجه غتجبد مجموعه التعريف، ثاني حاجه غادي تحل المتراجعه عادي باعتماد القاعده اللي خط لي القاعده ديال ليكواسيون اللي كنا خدمنا بها في لي زيكواسيون. بعد ذلك غدير التقاطع ديال المجال ديالك مع المجالات ديال مجموعه التعريف. الوغ ناخذ القاعده بالزربه وناخذ المثال نشرحوها معاه. دونك كيما كنا خدمنا في المعادلات فوتوكوبي، نفس داكشي اللي كنا درنا. كنا كنبينوا مثلا الين دو اكبر من او يساوي الين دو بي، ولا صغر قطعا، ولا اكبر من او يساوي ولا اكبر قطعا. كندخلوا فقط نحيدوا الين مع الين وكتبقى لنا اكبر من بي. في الحاله ديال الين دو اكبر من بي كتبقى لك اكبر من الين اكبر من ليكسبو ديال بي. ناخذ واحد المثال بسيط. الا عندك مثلا الين دو اكس كبر من الين دو جوج، ممكن ترد ليا كلمه قلت لكم قاعده كتمشي لك الين بحال كتختزل لك الين مع الين بحال كتمشي لينا هذه مع هذه، وكتبقى لنا شنو؟ كتبقى لنا فقط اكس اكبر من جوج. يعني ديريكتومون مجموعه الحلول اس هي كاع الاعداد. خذ من موان انفيني هنا بلس لانفيني، ها جوج عندنا هنا الوسط، ها جوج هنا، كاع الاعداد اللي كبر من جوج، وجوج داخله في مجموعه التعريف لانه كاين هنا او تساوي. غتقول لي من جوج حتى بلس لانفيني وصافي، وكتقول لي هذا هو الحل. بيان سور كدير في الاول التقاطع مع مجموعه التعريف. بالنسبه للحاله الثانيه مثلا هذه فاش كتكون عندك الين دو اكس كتساوي الين ديال واحد العدد اخر. كاين واحد الحاله اخرى يكون عندك الين دو اكس كبر مثلا من واحد العدد، ديك الساعه اش كدير؟ كترد اكس اكبر من او يساوي شنو؟ اكسبونسيال ديال 5، وكدير الاعداد. وهنا قول موان انفيني، هنا بلس لانفيني، هنا كاين الاكسبونسيال ديال 5. الاعداد اللي كبر من الاكسبونسيال ديال 5 ناخذو من هنا وطلع الفوق. بيان سور كتبقى لك اس هي من اكسبونسيال 5 حتى بلس لانفيني. دونك هذه هي الطريقه باش كنخدموا عادي. وكتبقى لنا واحد الملاحظه بسيطه بالنسبه لنا، ضروري كنجبدوا في الاول مجموعه التعريف، اما القواعد هي هذه. وكي درت تنقص من لهنا راه بيان سور هي القاعده، رانا دخلت ليكسبو هنا وهنا. ملي كندخلوا ليكسبو مع الالين راه ديجا شرحناها في البارتي نيميرو 1. ملي غندخلوا ليكسبو هنا غندخلوا ليكسبو على اليمين، غتولي لي هنا اكسبونسيال هنا على اليمين، وغتولي لي ليكسبو مع الالين، وحتى هنا غندخل ليكسبو. فشنو غادي يوقع ليا؟ غيمشي هنا ليكسبو مع الالين، غتبقى ليا اكس، وهنا غتبقى ليا اكسبونسيال ديال 5. بيان سور هادشي دابا غير كنديروا ليه واحد التقديم باش نعطيكم المثال اللي غيجيك في الفرض. شوف معايا المثال كي غيجيكم في الفرض. عندي مثلا هذا المثال هذا قال لي حل مثلا هذه المتراجحه مثلا اللي كتكون هي شنو؟ الين ديال اكس ناقص جوج موان الين دو جوج اكس موان 6 اكبر من او يساوي 2 اكبر من او يساوي 0. اش غنقول هنايا؟ في الاول غنجي نقول ليه بوزون كو، غنحط واحد الداله اف اللي كتساوي ليا نيت هادشي هذا، كتساوي لي شنو؟ الين ديال اكس موان 2 موان الين ديال جوج اكس ناقص 6. واخا بعد داك اش غادي ندير؟ غنجبد لها دي دو اف ديالها كيما درنا في لابارتي نيميرو 1. كنا هضرنا على مجموعه التعريف، قلنا فقط داكشي اللي وصل الين خصو يكون اكبر من قطعا من صفر، وحتى هنا خص يكون هادشي هذا اكبر قطعا من صفر. دونك كنديروا مجموعه التعريف تو سامبلومون كيما درنا في الفيديو الاولاني. كنقولوا اكس كتنتمي لدي اف، تكافلنا ان اكس كتنتمي الى ار، بحيث انه اكس موان 2 اكبر قطعا من 0 و 2 اكس موان 6 اكبر قطعا من 0. كنكمل الخدمه ديالي كتجيني شحال؟ اكس ابارتيون لونسومبل ار تيل كو عندك اكس اكبر من جوج، نديو جوج من هنا، وعندي هنا ندي 6 ملي ونقسم على جوج، يعني هو اكس اكبر من 6 على جوج. نزيدو نكملو الحساب ديالنا. اكس كتنتمي الى لونسومبل ار تيل كو اكس سيبيريور ا 2 اكس سيبيريور على قسمنا 6 على شحال تجينا 3. دونك شنو هي مجموعه التعريف؟ هي انني غادي نحط اعداد ها هما، ها موان انفيني هادي فوق الوسخ. بيان سور هذا الوسخ ديالي غنقول موان انفيني بلس انفيني. عندي شحال هنا؟ عندي كاع الاعداد اللي كبر قطعا من جوج، ها جوج كاع الاعداد اللي كبر منها هاي، واني جوج راه ما داخلاش، اكبر قطعا جوج ما داخلاش في اللون الاحمر. واخا والثاني الحل الثاني عندي كاع الاعداد اللي كبر مناش اللي كبر من 3. ها 3 ناخذ مثلا 3 من هنا، وكاع الاعداد اللي كبر من 3 و3 ما داخلاش في اللون الخضر. هاي 3 ما داخلاش في اللون الخضر. واخا فين كاينين الالوان بجوج؟ فين كاينين الالوان بجوج هذيك هي مجموعه التعريف. شوف معايا كاينين الالوان بجوج من 3 لبلس لانفيني. هاد 3 هادي دي اف دابا هي 3 بلس لانفيني، ولكن هاد 3 هادي كاينه وسط من اللون الاحمر، يعني داخله في اللون الاحمر مزيان، ولكن واش داخله في اللون الخضر؟ لا،
حيت قبيله قلنا ما داخلاش، راه اكبر قطعا من 3، يعني ما داخلاش في اللون بجوج، راه ما داخلاش. باش شي حاجه تكون داخله في الدي اف، راه ديجا شرحنا في الفيديو الاول، خاص تكون داخله في اللون الاحمر وفي اللون الاخضر. هادشي اللي كاين عندنا بالنسبه للدي اف، ولكن انا باقي ما حليتش المتراجعه. يلا جبت الدي اف، شنو خصني دابا ندير؟ خصني دابا نحل المتراجعه عادي. الوغ نكملوها. واش معايا مزيان كي غندير لها؟ تبع معايا مزيان. عاوتاني نكتبوا دابا المتراجعه، نقول ليه ln ديال اكس موان 2 موان ln ديال 2x موان 6 سيبيريور او ايكال 0. شنو المرحله اللي غادي ندير؟ غنهز هذا كله، كلشي اللي فيه غنلوحو للجهه الاخرى. غيولي عندي شنو؟ غيولي عندي ln ديال اكس موان 2 سيبيريور او ايكال ln 2x موان 6. زيد اش معايا اش غادي ندير هنايا؟ غنطير الالين مع الالين. كي غادي ندير نطيرها؟ تلاقى لي الالين مع الالين، القاعده اللي دابا قلت لك فاش يكون الين دو ا كبر من الين دو بي كيمشي الالين مع الالين كيلقى لك اكبر من بي. عندك الين ديال اكس ناقص 2 كبر من الالين ديال 2 اكس ناقص 6، غيمشي لك هذا مع هذا. وشحال تبقى لينا؟ غتبقى لنا اكس موان 2 اكبر من 2 اكس موان 6. نجمعوا مالي الاكسات بوحدهم والاعداد بوحدهم. هذا اكس يبقى في هاد الجهه، هذا ينقز عند خوه يمشي لهنايا. اش غتولي ليا؟ تولي ليا هي اكس موان 2 اكس سيبيريور ايكال هذا ناقص 6، راه كاين في الجهه ديالو يعني ما قربش، هذا غيبقى في جهته، انا نحطو هنا ناقص 6. هذا كاين في هاد الجهه، لا غنلوحو للجهه الاخرى عنده الموان. ملي غيمشي من هنا اش غيولي؟ غيولي بلس 2. واخا نحسبوا اكس ناقص 2 اكس هي ناقص اكس سيبيريور ايكال شحال هنا؟ ناقص 4. شي معايا واحد الحاجه دابا الختام ديالها شنو؟ هذا سالب، بغيتي تردو موجب، انت كتقلب على اكس ماشي كتقلب على ناقص اكس. القاعده هو نحيد، باش كنحيد الموال عندي مثلا ناقص 1 بغيت نحيد ليه الناقص، ناقص 2 مثلا بغيت نحيد ليه الناقص، اش غندير لها؟ غنضربها في ناقص 1، غتولي الناقص مع الناقص هي زائد 2. يعني باش كنحيدو الناقص اننا نضربو في ناقص 1، غنضرب هنا في ناقص 1 وغنضرب هنا في ناقص 1. شحال تولي لي هنا؟ غتولي هنا زائد اكس. شحال تولي هنا؟ تبدل لي الاشاره تا هو غيولي زائد 4. ولكن في الرياضيات تتقول لك ملي كتقسم على عدد سالب ولا ملي كتضرب في عدد سالب شنو كيوقع؟ كيتغير الرمز. يعني هنا كان اكبر من يولي اصغر من او يساوي شحال؟ 4. ركز معايا مزيان مره اخرى بشويه بشويه. كانت ناقص اكس ناقص 4، ملي ضربت في ناقص 1 ملي كتضرب في عدد سالب كيتقلب الرمز، هذا ولا زائد اكس هذا ولا زائد 4، وهذا كان اكبر من ولا اصغر من او يساوي. دونك مجموعه التعريف هنايا لي سوليسيون اس هي التقاطع ديالاش؟ التقاطع ديال دي اف اللي هي شحال هي دي اف؟ اللي هي 3 بلس لانفيني. شوف الرمز ديال التقاطع، هو الرمز ديال التقاطع ماشي اتحاد. الا درتي له هكا اتحاد تقاطع تنقلبوها تندير واحد اي مقلوبه مع من التقاطع ديالها. هنا كاع العدد اللي صغر من 4. فكر معايا شنو هو العدد اللي صغر من 4 بشويه اللي كانت. شوف معايا عندك الاعداد اللي صغر من 4، ها ديت اف ها موان انفيني ها بلس لانفيني ها 4 ها ناقص 4 ها زائد 4. كاع العدد اللي صغر ماشي اللي كبر، اللي صغر هي شنو؟ هي موان انفيني 4. يعني باش نلقى مجموعه الحلول غندير التقاطع ديال ديت اف مع هذا المجال اللي هو شحال؟ موان انفيني بلس 4. وبيان سور 4 هنا راه داخله. شوف هنا راه او تساوي، راه 4 داخله هنا موان انفيني ما داخلاش. الوغ انا بغيت انايا الحل ديال هذه المعادله هذه غادي ندير التقاطع ديال دي اف 3 بلس انفيني معاش مع موان انفيني 4 فين غيتقاطعوا ليا، ماشي فين مشروكين، فين غيتقاطعوا ليا الالوان. شوف معايا بشويه كيفاش هاد القضيه ديال التقاطع الالوان، تبع معايا مزيان. غادي ناخذ تو سامبلومون غنقول مثلا ها الاعداد ها موان انفيني ها بلس لانفيني، تبع معايا مزيان. 3 بلس لانفيني جر معايا من 3 ها حتى بلس لانفيني سير هاي. واش 3 داخله في اللون الاحمر؟ لا ما داخلاش، حيدها ليا. الاخرى اش كتقول ليا؟ اللي صغر من 4، اللي صغر من 4. الا خدينا مثلا هذه 4 اللي صغر من 4 ها. واش 4 داخله؟ داخله، ماشي غنخرج غنديرها داخله. واخا فين تقاطعوا ليا الالوان؟ شوف فين تقاطعوا ليا الالوان. هنا ما كاينينش الالوان، هنا ما كاينش الالوان بجوج، هنا كاين الالوان بجوج. فين كاينين الالوان بجوج غنقول هاد الاس الحلين هما شنو هما الحلين؟ هما 3 4 كيتقاطعوا ليا من 3 ل 4. ولكن واش 4 داخله في اللون الاحمر؟ داخله. واش داخله في اللون الخضر؟ قلنا قبيله راه داخله، راه دورت على راه داخله، يعني مادام داخله في الالوان بجوج غندخلها. 3 واش داخله في اللون الخضر؟ داخله في اللون الخضر جات وسط منه. واش داخله في اللون الاحمر؟ لا، حيت قبيله انا قلت لك خرج 3 يعني ما داخلاش في الالوان بجوج غادي نخليها. يعني الحل ديال هذه المتراجعه هذه هي جميع الاعداد المحصوره بين 3 و 4. ومبروك عليك انت ديتي القاعده ديالك مضمونه في المتراجعات. شوف
هذا المثال هذا دير بوز دابا نيت لا فيديو وعاودو بليزيوغ فوا، راه مهم، راه هادشي اللي جاي في المترجحات راه نبقى نعاود في هذا المثال فوتوكوبي. الوغ كنجبدو الدي اف، باينه راه ديجا كاين فيديو ديال، رجع الفيديو ديال لي دي اف حاول تفهمو مزيان. من ورا ما كنجبد دي اف كنحل متراجحه عادي، كيخرج ليا واحد المجال. الحلول ديال المعادله هو التقاطع ديال الدي اف مع هذا المجال اللي عندي هنا، كندير التقاطع ديالهم، كنعاود نرسم واحد المنحنى، كنمثل 3 بلس لانفيني ها هي مثلناها بالحمر، موان لانفيني 4 ها هي مثلناها بالخضر، فين تقاطعوا اللوان، ماشي فين كاينين بجوج، لا فين تقاطعوا ليا اللوان، فين تقاطعوا اللوان هذاك هو الحل. تقاطعوا ليا من 3 ل 4 هي من 3 ل 4 و4 داخله في اللون بجوج دخلتها، ولكن 3 داخله في اللون الخضر ما دخلش في اللون الحمر، ما ندخلهاش، خاص تكون داخله في اللوان بجوج. الوغ نزيدو المثال الثاني ليها، ولكن قبل ما نعطيك المثال الثاني راه مهم جدا دير بوز لا فيديو وعاود هذا المثال هذا، عاودو تخيل راسك بحال هذا هو الامتحان ديالك، عاودو واحد المره. الوغ ناخذ المثال الثاني. دونك قبيله خدمنا هاد دابا جبتكم هاد المثال هذا يا اف، راه ممكن تخدموه، راه غتقدر تخدموه لراسك، راه ديرها بوز الفيديو وحاول مع عندنا الين ديال 3 اكس ناقص 12 اكبر من او يساوي 7، كنديرو نخدموها نفس الطريقه ديال قبيله. باش بدينا قبيله بدينا بالدي اف، حتى دابا غادي نبداو نيت بنفس القضيه، غادي نبداو نيت بالدي اف. دونك غادي نجي غنقول ليه غنجيبو هاد 7 من هنا، غادي نجيبو 7 من هنا تولي هي الين ديال 3 اكس ناقص 12 كانت زايده تولي ناقص 7 اكبر من او يساوي 0، هادي هي اف. اش غنديرو عاوتاني بوزون واحد اف لي اكس كتساوي هادشي هذا كامل، كتساوي الين ديال 3 اكس ناقص 12 موان 7، ها هي اف لي اكس ديالنا. اش معايا اش غادي ندير لها؟ تو سامبلومون غادي نقول هذه هي اف لي اكس، غنقول ليه دي اف اكس كتنتمي الى دي اف يكافئ لنا انه اكس كتنتمي الى ار، بحيث انه 3 اكس ناقص 12 اكبر قطعا من 0، يكافئ لنا شنو؟ ان اكس ابارتيان لونسومبل ار، بحيث غندي 12 من ليه ونقسم على 3. بيان سور شنو درت؟ راه خديت داكشي اللي وسط من الالين كبر قطعا من 0، من بعد داك شنو درت؟ بعدا كنحل المعادله، غندير 3 اكس ناقص 12 كبر من 0، غندير 12 ملي شحال تبقى ليا؟ غتبقى ليا 3 اكس سيبيريور ا 12 تكافئ اكس ابارتيان ار دير كو اكس شحال اكبر من 12 على 3 تكافئ اكس كتنتمي الى ار، بحيث انه اكس اكبر من 4. يعني شنو هي الدي اف؟ تو سامبلومون غنقول ليه دي اف هي 4. خذ لي الاعداد، شنو هما الاعداد اللي عندك هنايا؟ عندك كاع الاعداد اللي كبر من 4، ها هما الاعداد اللي عندنا في الرياضيات، غناخذوها انت بشويه، ها موان انفيني، ها بليس لانفيني، ها 4. فين هما الاعداد اللي كبر من 4؟ بشويه لك اللي كبر من 4، ها انت كبر من 4 ها هما عندي هنايا. يعني شنو غناخذ من 4 بليس لانفين، ها انت ها هي 4 بليس لانفين، و4 واش ندخلها ولا لا؟ 4 راه اكبر قطعا يعني ما ندخلوهاش، وبيان سور لانفيني ما غندخلوش، وحنا جبدنا دي اف. شنو غنديرو ورا دي اف دابا؟ غادي نحل المعادله تو سامبلون. شوف معايا طريقه الحل المعادله عاوتاني، نقول ليه ايونا ولدينا حل المعادله، كنجبدو دي اف، عاد من بعد ذلك نحل المعادله بداك الشيء اللي قرينا قبيله. انا ناخذ هذا التعبير هذا الاولاني اف شحال كانت عندنا؟ الين 3 اكس ناقص 12 اكبر من او يساوي 7. شنو بغيت انايا؟ بغيت نجبد اكس، الا عندي الين دو اكبر من بي كندخل ليكسبو هنا وهنا، فكتولي عندي ا اكبر من ليكسبو ديال بي. الا عندي الين دو 3 اكس ناقص 12 اكبر من 7، بغيت انايا الاكس شنو ندخل ليكسبو هنا وهنا، تتولي ليا الا دخلت هنا ليكسبو غتولي ليا 3 اكس ناقص 12 كبر من كبر من او يساوي اكسبونسيال ديال 7. ما درت والو بشويه انت. الا عندك الين دو ا اكبر من او يساوي بي راه كتبقى لك ا كبر من ليكسبو بي. الا عندك الين تخيل هذا كامل هو ا، انا درت انا عاود كتبت ا كبر من او يساوي، ندير ليكسبو الاخر درت ليكسبو 7. نكملوا الحساب ديالنا، ممكن نجبدوا هنايا اكس، راه نقول لي 3 اكس اكبر من او يساوي شنو؟ اكسبونسيال ديال 7، ديت 12 من اللي تولي زائد 12، غتبقى لك اكس شحال اكبر من او يساوي اكسبونسيال 7 زائد 12 على 3. بيان سور هادي خصنا ضروري نحسبوها بالكالكولاتريس، كتساوي تقريبا شي 15.51 15.51. المهم خرجت لينا دي اف هي 4 البليس لانفيني، و اكس خرجت لينا 15.51. غنجمعهم بجوج، تبع معايا مزيان. غنقول لك هنايا شو دي اف شحال عطاتني؟ دي اف كانت عطاتني، غنقول لي مجموعه الحلول اس هي التقاطع بين شنو؟ التقاطع بين الدي اف اللي هو شحال 4 بليس لانفيني، التقاطع ديالها مع اش؟ التقاطع ديالها مع
الاعداد كاملين اللي كبار من 15.51. شنو هو الاعداد اللي كبار من 15.51؟ غادي نديروه كنرسمو كيما قبيله. غادي ناخذو من موان لانفيني بليس لانفيني، ها هي جاتنا 15 هنا فاصله 51. شنو هما الاعداد اللي كبار؟ فين هما الاعداد اللي كبار منها؟ ها هما الاعداد اللي كبار من 15.51 ها هما. شحال جاتنا؟ يعني التقاطع ما بين 4 بليس لانفيني وما بين 15.51 و 15.51 راه داخله. علاش؟ لانه كاين هنا او تساوي، يعني داخله 15.51 تال بليس لانفيني. هنا راه كاين واحد الحاجه ما خاصنيش نكتب اصلا، هذه خصني نكتب اكسبونسيال ديال 7 زائد 12 على 3. خصني نكتب هذه اللي خاص تكتب باش تحسب ليا صحيح. رسمو في واحد الميبيان، رسمو كلشي، نجمعو كلشي. اش معايا كي غادي نجمعو؟ غادي ندير هنا واحد الخط فيه موان انفيني، فيه بليس لانفيني، فيه هنا الرسم الاولاني من 4 بليس لانفيني، ها هي 4 بليس لانفيني، ها هي 4 هنا تالي بليس لانفيني. 4 ما داخلاش غنشطب عليه هكا. شنو الحاجه الاخرى؟ 15.51 ها هي ناخذوها كاع من هنا 15.51 تالي نتا هو بليس لانفيني. ها نرسموها بليس لانفيني. السؤال فين مقاطعين اللوان بجوج؟ متقاطعين ليا من هنا، ولكن شوف 15.51 راه داخله في المجال الثاني، انت راه داخله راه او تساوي. واخا نبداو نشوفوا فين متقاطع ليا المجالات بجوج. يعني شنو غنكتب ليه انا في الجواب نهار الامتحان؟ راه هادشي راه كديروها في الوسخ، راه ما كتكتبوش ليه. غنقول ليه هي ها فين متقاطعين بجوج، متقاطعين من اكسبونسيال 7 زائد 12 على 3 اللي هو 15.51 تالي بليس لانفيني. السؤال بليس لانفيني ما كنديروش داخل، ولكن هنا هاد 15.51 واش داخله وسط من اللون الخضر؟ داخله. واش داخله في اللون الاحمر؟ داخله. يعني غادي نديروها حتى حنا داخله. وانا درت ليه الحل المعادله ديالي تو سامبلوم. وهادشي هذا نقدر نقول لك دابا تقدر تخدم اي امتحان جاك فيه هاد الحالات المتراجحات، راه كون اكيد انك غادي تخدمهم وغادي تجاوب ان شاء الله يا صحيح. راه كيداروا حتى في الامتحان الوطني بزاف، يكون عندكم امتحانات الوطنيه فيهم هاد الحاله هادي. يكفي انك تعاود هاد المثال بليزيور فوا ان شاء الله وغادي تضبط الامور ديالك مزيان. ختام الفيديو، شنو هي اصعب حاجه ممكن تعطيني في المتراجحات؟ يعني الصعيب الا بغى يصعب معايا انا نهار الامتحان او نهار الفرد، شنو هي اصعب حاجه ممكن تعطيني في المتراجحات؟ هي عندك متراجحات كما درنا في لي زيكواسيون، قلنا ايكواسيون دوزيام دوغري، هي عندك متراجحات دوزيام دوغري حتى هي سهله خاصها شويه الخدمه. الشيء اللي خدمتي فيها مثال واحد وركزتي فيه بارك عليك، راه كون اكيد غادي تضبط ان شاء الله وغادي تخدمها في مزيان. الوغ نعطيكم المثال ديالنا. الوغ انا اختاريت لكم هذا المثال هذا، جي في الين كاري ديال اكس موان 3 الين دو اكس بلس 2. تبع معايا مزيان. اول حاجه غادي دير بالنسبه لهذه هي غتعامل معاه بحال الحاله الاولانيه، غتجبد دي اف وغادي تخدم كما خدمنا في لي زيكواسيون في الفيديو اللي قبل. كنا كنديروا بوزون الين دو اكس راه كتساوي تي. تبع معايا مزيان كندير لها. الوغ نبداو على مولانا. اول حاجه قلت لكم هي انه غادي نديروا ليه بوزون كما كنا كنديروا في المثالات اللي قبل. كنديروا ليه بوزون اف لي اكس كتساوي ليا التعبير كامل، كتساوي الين كاري ديال اكس موان 3 الين دو اكس بلس 2. واخا دي اف اكس كتنتمي الى دي اف ايكيفالون كو اكس ابارتيان à l'ensemble R tel que شنو tel que x اكبر من صفر، لان عندي هنا غا دي اف عندي غا اكس، يعني غناخذ فقط هاد اكس هذا كبر من زيرو، راه اكس معاوده، يعني ناخذ شرط واحد هو انه خاص تكون اكس كبر من زيرو. الفيديو ديال دي اف هي البارتي نيميرو 1، كنتي ما فهمتيش مزيان تفرج فيه. الوغ هنا ايكيفالون كو دي اف شنو هي؟ دونك دي اف هي خذ ليا من صفر حتى بليس لانفيني صفر ما داخلش انا اكبر قطعا. المجموعه التعريفيه هاد. واخا شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نخدمو بديك البوزون، غنقول ليه بوزون كو في بلاص هاد الالين دو اكس انا غادي ندير تي كتساوي الين دو اكس. واخا يعني هاد التعبير هذا كيفاش غيولي ليا؟ غيولي تي كاري موان 3 تي بلس 2 سوبيريور او ايكال 0. واخا انا وليت هكا، اش غادي ندير من بعد ذلك؟ غادي نحل هادي راه معادله من الدرجه الثانيه، راه ديجا انت نزل ليا ندير لا ديسكريبسيون غتلقى فيديو مشروح فيه هاد القضيه كيفاش تخدموها مزيان. متراجحه من الدرجه الثانيه كترسم لها الجدول، كندير رسم لها الجدول. شوف معايا مزيان، ما فيها باس نيت نديروا لنا التذكير. كناخذوا هذا هو الا شحال عندك هنا الا هو اللي كيكون ديما حدا هذا هو واحد، بي شحال تما كاين راه عندك ناقص 3، والسي شحال؟ السي هو هذا الاخراني هو 2. ديما القاعده كدوك سير حسب بي كاري، هذه هي ا واش بي سي. القاعده كدوك ديما دلتا اللي هو بي او سي 2 ناقص 4 ا سي. كتلقى فيديو في لا ديسكريبسيون مشروح هادشي هذا مزيان. بي او سي 2 ناقص 4 مضروبه في ا مضروبه في سي. شحال هي بي او سي 2 ناقص 3 او سي 2 ناقص 4 مضروبه في ا مضروبه في 2 مضروبه في سي شحال؟ في 2. هي 9 ناقص 4 في 2 8. 8 عندنا هنايا الا ضربناها في باردون عندي هنا راه راه غا واحد، هنا راه كاين ا غا واحد، هاي ا راه غا واحد راه ماشي 2 ا واحد. دونك 8 4 في 2 8
9 ناقص 8 هي 1. عندك هنا اكس واحد باردو هنا خدامين بالتي، غنقول لك تي واحد شنو ناقص بي ناقص جذر مربع دلتا على 2 مضروبه في ا. شحال هي ناقص بي عكس اشاره بي هي زائد 3 ناقص جذر دلتا، جذر دلتا هو جذر واحد على 2 في ا هي واحد. 2 في 1 كتساوي 2 على 2 كتساوي شحال؟ تي واحد كتساوي 1. تي 2 غاد ناقص ردها زائده تولي لك شحال؟ 3 زائد 1 على 2. 3 زائد 1 هي 4، 4 على 2 هي 2. يعني تي واحد شحال كتساوي 1 و تي 2 شحال كتساوي؟ كتساوي 2. نرسموا لها الجدول ديالها. كما قلت لكم هادشي هذا راه مشروح مزيان في واحد لا فيديو في لا ديسكريبسيون. الا حسيتي براسك دلتا ولا كيفاش درت الحلين ولا كيفاش نرسم هذا الجدول هذا راه مشروحين في فيديو مزيان كاع الحالات غتلقاو ليا في لا ديسكريبسيون هو الاولاني. الوغ تبع معايا مزيان. كتقول لي قاعده دير اشاره اخر جذرين. شنو عندك هنا؟ جهه ا بلس، غندير هنا بلس بلس من الوسط غندير موان. يلا السؤال دابا كي ندير الحل، امتى هاد المعادله اكبر من او يساوي صفر؟ شوف لي المجالات فين هي موجبه. هي موجبه في هذا المجال موان انفيني واحد، وموجبه في المجال جوج بلس لانفيني بشويه. شنو هما الحلول ديال ديك المعادله؟ امتى هي موجبه؟ فهي موجبه في هذا المجال هذا. شنو هو هذا المجال؟ موان انفيني واحد، وموجبه في هذا المجال اللي هو جوج بلس لانفيني. هنا يكبر من زيرو هنا يكبر من زيرو، يعني هادو هما الحلين، هما هاد المجالين هادو. المجال الاول اللي هو موان انفيني واحد، والمجال الثاني هو جوج بلس لانفيني. علاش؟ حيت هو قال لي امتى هي كبر من زيرو. كون قال لي امتى هي صغر من زيرو كنت غناخذ غير هذا المجال اللي هو واحد جوج. يعني شنو هما الحلول؟ هما تي ديما صغر مناش صغر من واحد. واش غندير صغر قطعا ولا صغر من او يساوي؟ انا بغيتها واخا تكون او تساوي زيرو، ولكن هنا او تساوي، يعني في الحالين تي صغر من زيرو، يعني هذا المجال كاع العدد اللي صغر من واحد. والحل الثاني شنو هو؟ تي مالها اكبر من او يساوي شحال؟ جوج. جوج داخله. واخا بيان سور تي اش غندير لها؟ انا خليت تي، انا راه تي راه غنبوزيها غنردها لالين. غنقول هنا الين دو اكس صغر من واحد و الين دو اكس كبر من او يساوي جوج. بغيت نحيد الاكس الالين اش كندير؟ كندخل ليكسبو. القاعده بغيتي تحيد الالين دو اكبر من بي كتولي اكبر من ليكسبو ديال بي. حتى هنا بغيت انا الاكس غنقول لي اكس صغر من ليكسبو د واحد و اكس كبر من ليكسبو ديال جوج. واخا دابا شوف معايا هنايا مزيان، مجموعه الحلول ديالك هي كاع الاعداد اللي صغار من واحد اكسبونسيال د واحد. ملاحظه اكسبونسيال د واحد راه هي 2.71 تقريبا 2.71، وهاد اكسبونسيال جوج هي 5 تقريبا 43. واخا شو كي غادي ندير دابا؟ انا باش نلقى الحلول ديال المعادله اش كي غادي ندير؟ غنجبدها بعدا في الاول. هذا المجال شنو هو المجال اللي فيه الاعداد من 2 ل 71 ومن 5 ل 43؟ ها هو المجال. تبع معايا مزيان. المجال غادي ناخذه هو من موان انفيني بلس لانفيني. عندي هنايا الوسط كاينه جميع الاعداد اللي كبر من صغر من 2.71 ها هما، وجميع الاعداد اللي كبر من 5.43. جاتنا هنا فين نبغيك تركز. شوف في الفيديو ديال الين كلهم غير هاد البارتيه الوحيده اللي بغيت تركز. ها هما الحلول، هما هادو اللي ملونين بالخضر خرجوا لي ديال هاد ديال المتراجحه. ديال المتراجحه خرجوا هاد. كما كنا كنديروا في المتراجحات اللي قبل شنو كنا باش كنا كنختموا؟ كنا كنختموا بالتقاطع ديال الحلول اللي خرجوا ليا مع من؟ مع الدي اف. هما دابا الحلول اللي هما اللي باللون الخضر. قول لي دابا شنو هي الدي اف؟ الدي اف هي صفر بلس لانفيني. تبع معايا مزيان. ها هما نقول لك صفر، ها هي جوج هنا، ها 5 هنا. صفر فين؟ صفر مازال لتحت. ها هي صفر هنا تالين صفر حتى بلس لانفيني. ها السؤال ديالي فين كيتقاطع دابا كلشي؟ فين كيتقاطعوا الحلول؟ يعني فين غيتقاطع لك اللون الخضر مع اللون الاحمر. شوف معايا فين يتقاطعوا. غيتقاطعوا من هنا حتى لهنا، غيتقاطعوا من صفر وصفر ما داخلش في الدي اف ولكن داخل في اللون الخضر، يعني ما غاديش ندخلو. هما كيتقاطعوا، هما لي سوليسيون اس هما من صفر، هما من صفر حتى ل 2.71 اللي هي اكسبونسيال د واحد. صفر ما داخلش في اللون، ما داخلش في اللون الاحمر لانه ما داخلش في الدي اف، يعني غنخرجو. واخا داخل في اللون الخضر. وهاد 2.71 واش داخله في اللون الخضر؟ داخله لان كاينه او تساوي. واش داخله وسط من اللون الاحمر؟ داخله، يعني غندخلها. اتحاد اش من مجال اخر عاوتاني عندي هنا من 5.17 اللي داخله في اللون الاحمر وداخله في اللون الخضر، يعني غنقول لي هي ليكسبونسيال جوج تالين تال بلس لانفين. تبع معايا مزيان. جبت اس كما كنا كنديرو قبيله، خرجات لي هاهي كاع الاعداد اللي صغار من ليكسبونسيال د واحد وكاع الاعداد اللي كبر من ليكسبونسيال جوج. انا درتها هنا وهنا، ودرت التقاطع ديالها مع من؟ مع الدي اف اللي هو صفر بلس لانفين.
فين تقاطعوا ليا لاحظ معايا، ها صفر بلس لانفيني. الاخر جامع ليا كاع العدد اللي صغر من 2.71 حتى الموان لانفيني، والاخر جامع ليا كاع العدد اللي كبر من 5.43 وطلع بلس لانفيني. دونك درت التقاطع ما بين اللون الاحمر واللون الخضر، كيتقاطعوا من صفر ل 2.71. ها هي من صفر ل 2.71. صفر ما داخلش في الدي اف، يعني ما داخلش في اللون الاحمر، حيدته برا. هاد 2.71 داخله في اللون الخضر وداخله في اللون الاحمر، دخلتها. اتحاد من 5.43 حتى بلس لانفيني، 5.43 حتى بلس لانفيني. 5.43 داخله في اللون الخضر وداخله في اللون الاحمر، دخلتها. شوف بليز هادي راه تبغي منك انك تعاودها. شوف كاين شي حوايج مرتبطين باش بالمعاوده، شي حوايج باينين. الا عاودتي هاد المثال هذا بوحدك مره اخرى، عاودو غير مره اخرى، كون اكيد راه فيديو، فيديو هادشي باش زوين. نعاودها ما فهمتش هاد الجمله، نعاودها نبقى نعاودها هذيك 10 ثواني تنضبطها مزيان. تقاتل معاها، راه مستحيل شي حاجه غادا تجيب سهل، راه كتبغي المقاتله وكتبغي المعاوده. اسمع، المعاوده هي اللي كتصنع الفرق. غا عاودها مره وجوج ثلاثه كون اكيد غادي تضبطها. راه ما كاينش فرق بينك وبين التلميذ، راه الفرق فاش في المعاوده. راه كيتسمى مجتهد ماشي ذكي، مجتهد الشيء هذا يعني كيعاود. حاول تعاودها بليزيور فوا. الله يسهل عليكم، ربي يوفقكم في الدراسه ديالكم، تفرحوا هذيكم ان شاء الله باش نقطه لكم مزيانه. الداله لوغاريتميه ديجا قلتها في لابارتي نيميرو 1، راه اكبر معامل عندك هو المعامل الداله، وغتلقى هي هاد الاله ديال الاكسبون. يعني مهم انك تضبطها مزيان، تقاتل معها باش تفهمها، ضروري تفهمها. راه بحال كتبني دابا في شي دار، طوبه كتبنيك طوبه، ما تجيش لشي بارتي وتهرسها. فهمتي البارتيات اللي قبل، حاول هذه تعاودها مره اخرى. زائد ان هذه المعادله مدرجه قلت لك اصعب حاجه ممكن تعطاك في المتراجعات هي راه لا فهمتي غير هادشي الاول راه فيه الكفايه، وانا زدت لك هذه باش انت ما درت معاك كاع الحالات. هادشي اللي كان بالنسبه لهاد الفيديو. ليا الانستغرام ديالها تلقى في لا ديسكريبسيون، حتى شي حاجه تواصل معايا تما في اي وقت غادي نجاوبكم. مرحبا بالانتقادات ديالكم، الافكار ديالكم، التساؤلات ديالكم. كان معكم دريس دوت كوم. بون كوراج اتوس. شحال